أهلا يا شباب، معكم كليب من بلاك بيرل ميديا. شكرا لمتابعتكم. في هذا الفيديو سنتوجه إلى ورشة TDO Performance لنلقي نظرة على مشروع تركيب التوربو الخلفي، وسنحصل على آخر التحديثات لأنه على وشك الانتهاء. هيا بنا إلى هناك. حرارة. حرارة. انتهيت للتو من تصوير مقطعين بتقنية التايم لابس للجزء الأبسط من عملية التصنيع. الأمر بسيط جدا. كما ترون، يتطلب الأمر الكثير من التنقل بين آلة اللحام أسفل السيارة ومنشار الشريط. كما تعلمون، الأمر ليس صعبا، ولكنه يستغرق وقتا. سأقف أسفل السيارة للحظة لأريكم ما فعلناه، ولأوضح لكم الأمر بشكل أفضل. باختصار، صنعت أنبوبين من أنابيب الاختبار هنا وهنا إلى منتصف الجزء الخلفي من السيارة. كما ترون، أحد هذين الأنبوبين، هذا الجانب، إذا تمكنت من الحصول على زاوية جيدة، مائل قليلا نحو هذا. إذن كل شيء مركز نوعا ما على هذا الجانب. نظرا لوجود التوربو الخلفي، ما زلنا بحاجة إلى مساحة لأنبوب الشحن ليمتد إلى الأمام وصولا إلى المبرد البيني. لن يكون هذا بالأمر السهل، لكننا قادرون على إنجازه. أدعو أن تكون هناك مساحة كافية بين هنا وعمود الدوران، هنا تحديدا، لأتمكن من تمرير الأنبوب. إن لم يكن ذلك ممكنا، فهناك بعض الأمور التي يمكننا تغييرها وتعديلها. من تركيب باقي نظام العادم. ربما كان علي تصوير المزيد من الفيديوهات أثناء ذلك، لكنني مشغول. لدي الكثير من العمل. أنا سعيد جدا بالطريقة التي تتصل بها جميع الأجزاء بمكان تركيب التوربو. باقي نظام العادم مصمم خصيصا لتجاوز الترس التفاضلي هنا. كان الأمر مثيرا للاهتمام. سترون ذلك بمجرد تركيبه أسفل السيارة. صنعت دعامة لدعم التوربو المعلق أسفل السيارة، تماما كما هو الحال مع كاتم الصوت، مع دعامتين بالإضافة إلى دعامة أخرى هنا للدعم. يتصل بالشاحن التوربيني تحديدا، حيث حسنا، لست متأكدا من التسمية، لكن الحلقة التي تثبت الغطاء بالقسم المركزي هي. كيف يتم تثبيت هذا الجزء؟ تثبت الشاحن التوربيني في مكانه. قمت بإزالة المصد من السيارة. كان علي تغيير طريقتي. تعليق مبرد زيت التوجيه المعزز. قمت بعمل شق فيه. صنعت دعامة صغيرة له، هذا يجعله أكثر استواء. ما زال علي فك هذا الحزام وتمريره حول الجزء العلوي. تم تركيب قلب المبرد البيني. أنا متحمس جدا لهذا. صنعت بعض القوالب من الورق المقوى للخزانات الطرفية. هذا للجزء العلوي. سأصنع 2 من هذه. هذا هو المدخل الوحيد للجزء السفلي. سترى كيف ستكون. قلب مبرد بيني ضخم جدا، عرضه 3 بوصات، وطوله 24 بوصة، وارتفاعه 8 بوصات. إنه هائل. بالتأكيد لديه ما يكفي له في المستقبل. نعم، سأحتاج إلى بعض اللقطات السريعة لعملية اللحام. حرارة.
حرارة. حرارة. حرارة. حرارة. أنتهي. اللحام بعد كان كثيرا، استغرق ساعتين تقريبا. أعتقد أنكم ترون حركة الشمس وتصوير الفواصل الزمنية. تم تنظيف كل شيء بغاز الأرجون. كما ترون هذا الأنبوب هنا متصل بمنظم الضغط. هذه هي علبة الأدوات إذا تساءلتم يوما عما أعبث به خلف كاميرا التصوير الزمني. تحتوي على جميع سدادات التطهير. هذه المجموعة الإضافية من القفازات إنها فوضى. شريط لاصق. ورق قصدير مهم جدا لسد هذه الأطراف. أضع قطعة من ورق القصدير فوقها وأثبتها بمشبك VB. لم يتم لحام جميع أشرطة VB هذه بعد. هذا يمنحنا مزيدا من المرونة لإجراء التركيب النهائي. استخدم قضيبا لتحديد الأبعاد. هكذا. فعلت الشيء نفسه على هذا الجانب، لكنني أخطأت. ضع قضيبا هنا لتثبيته في مكان تركيب المشعب. لم أقم بعمل واحد هنا، وقد تتمكن من رؤية أنه انكمش بالفعل أثناء اللحام. هذا يحدث. معدلات التمدد والانكماش الحراري. كما تعلم أنت تقوم بصهر المعدن، ينكمش قليلا عند لحامه. سأقوم بقصه هنا وهنا. نفس الشيء. لم يتم لحام فيبا، لذلك يمكنني اللعب به لإجراء تركيب نهائي ولحام وصلة مرنة واحدة هنا فقط لمنعه من التشقق أثناء التمدد الحراري عندما يسخن ويبرد. هذا يوفر له بعض الأمان. إنه أقل للتحكم في الاهتزاز وأكثر للحفاظ على كل شيء معا. وقد استخدمنا واحدا فقط أيضا بسبب التركيب. إنه ضيق جدا هناك. للتسجيل، لقد انتهيت من محاولة جعلكم مرتاحين. هذا صحيح. إذا كنت لا تحاول النمو، فهذا ليس لك. هذا صحيح. بالنسبة للمختبر، سأذهب إلى النهاية. حسنا. شباب، نحن الآن في الورشة مع ديريك، وسنستعرض ما كان يفعله بالسيارة. لقد شرح لي الأمر باختصار ويبدو رائعا، لذا سنشارككم ذلك الآن. حسنا، لنبدأ بمقدمة السيارة. ديريك، لماذا لا ترينا ما يحدث مع المبرد البيني؟ أعلم أنك تصممه الآن. أجل. لقد غيرت طريقة تصميمي. في تصميمي الأصلي اكتشفت أن لدينا مساحة أكبر قليلا. قمت بتحريك بعض الأشياء حول الضفيرة هنا. مبرد زيت التوجيه المعزز أبعدته عن الطريق حتى أتمكن من إمالة هذه الأجزاء للخلف قليلا للأمام، ويمكننا تثبيتها بشكل جيد. حسنا، أريهم مكانه الأصلي كما كنت تعتقد أنه سيكون هنا، ربما للأسفل قليلا. أجل. حسنا، مع كل ما قمت بتحريكه يمكننا الوصول إلى هنا. نعم، وهذا يبدو أنظف بكثير برأيي. أعتقد أن هذا كثير، وكنت قلقا بعض الشيء بشأن تركيب المصد أيضا، لذا نأمل أن نتمكن من جعل كل ذلك مناسبا. أجل. ما زال علينا صنع أنابيب الشحن، وكل شيء قادم. أنا سعيد جدا به. أجل. أعلم، يبدو جيدا حقا. أعني مع العجلة المسطحة وكل شيء. إنه رائع. دعنا نلقي نظرة على هذه هنا. رائع جدا. لا يا رجل، يبدو جيدا حقا. ثم لدينا هذا في الأمام.
دعنا ننظر إلى الخلف لأننا نحب الخلف. هناك الكثير من التفاصيل. نعم هناك، لكنه خرج نظيفا جدا. انتظر حتى ترى هذا. أعتقد أن كالب لديه بعض القطع الجميلة بالفعل. أجل، سأضعها الآن أو أيا كان، لكن هذا مذهل. حسنا، اشرح لنا ما كنت تفكر فيه بخصوص الدعامة. تمام، إذن هي تعلق في مكان كاتم الصوت. هناك نقطتان، وهناك واحدة في الأسفل. لست متأكدا تماما من مكانها على نظام العادم. أجل، ثم صنعت دعامة صغيرة تخرج من هناك، وهي تتصل بحلقة السقف الخاصة بالجانب الساخن. لست متأكدا من اسمها. أجل، لكنها نقطة تثبيت جيدة. إنها متينة وقوية، لا تضيف أي وزن على نظام العادم، وهذا جيد. أجل، لذا نأمل ألا نواجه أي تشققات أو مشاكل. أجل، ما زال علي صنع نظام العادم، لذلك في الواقع علي تركيب صمام التحكم في ضغط الشاحن التوربيني. أجل، لا يمكنني نسيان ذلك. أجل، نظام العادم يعمل بنفس طريقة نظامك القديم تقريبا. أجل، وهناك مساحة أكبر بكثير هنا. سأزيح هذا للخلف قليلا، انظروا إن كنتم تستطيعون رؤيته. لكن هناك مساحة أكبر بكثير مما كنت أتوقع. بعد إزالة جميع كاتمات الصوت وبقية كاتم الصوت، يصبح بالإمكان تركيب شاحن توربيني آخر. مساحة واسعة لشاحن توربيني آخر. صحيح، نعم، لقد وضعنا ذلك في اعتبارنا عند تصميم هذا. على الأقل أنا فعلت. حسنا، لقد ذكرت ذلك في وقت ما، وقلت يا صديقي لقد رتبت كل شيء، فقلت حسنا، جيد جيد، لقد فهمنا الأمر. يصبح الأمر مزدحما بعض الشيء مع الأنبوب الثالث، لكنني حرصت على وضع كل شيء على الجانب لإتاحة مساحة أكبر لتركيبه. نعم، أعلم. لقد قلت شيئا عن أنه يجب وضع مدخل الهواء في أعلى مكان ممكن في المصد، لكنني لا أعتقد أننا بحاجة إلى فعل ذلك حقا، لأن المساحة هنا أكبر بكثير مما كنت أظن. أجل، أعني الفليتر فعال جدا في طرد الماء. أجل، ربما سأشتري واحدا من تلك. لديهم تلك الجوارب. أجل، إنها مثل جورب يوضع فوق، وهذا المدخل طويل جدا لدرجة أن أي ماء موجود فيه قد يتبدد ولن يسبب أي مشاكل، لذا ستحصل على رطوبة أكثر قليلا فيه. أوه، ما زلت تستخدم خرائط الهواء، أليس كذلك؟ أجل، حسنا، لا يهم، لن يتأثر. أجل، بالحديث عن الحسابات، سنتحدث عن أنابيب السحب الأمامية. ما هي تلك الحواف؟ أجل، الحواف الخاصة. همم. أو لا أعرف. هذه هي مداخل الهواء أم مع مستشعر تدفق الهواء هنا؟ حسنا، ما حصل عليه ديريك هو إحدى هذه الحواف. لديه اثنتان منها، لأن هناك واحدة على كل جانب لكل مجموعة أسطوانات. عندما يركبها مع المبرد البيني، سيتم تثبيتها على نفس المسافة تقريبا من جسم الخانق، لذا لا ينبغي أن يسبب لنا أي مشاكل. حسنا، سنرى كيف ستسير الأمور. سمعت أن هذه أي القطع الأصلية تعمل بشكل جيد مع التطبيقات المزودة بشاحن توربيني، لذا ينبغي أن يكون كل شيء على ما يرام. إنها نيسان. جميع منتجات نيسان تتحمل الضغط بشكل جيد. حسنا، لم تحضر فلتر هواء، لكنني لم أحضره. نعم، كان من المفترض أن أحضر واحدا، أليس كذلك؟ حسنا، سأحضره، إنه على قائمتي. أي فلتر هواء 3 بساط. 3 بساط. حسنا، هذا جيد. هنا تقريبا يمكنني أن أعطيك القياس. حسنا، يمكنني حتى أن أعد لك قائمة. نعم، أعد لي قائمة. حسنا، أعرف مسبقا أنني سأحتاج إلى علبة تجميع الزيت وكل ذلك، لذا هذا على قائمتي. أي شيء أقصر من 10 بساط؟ حسنا، يمكننا فعل ذلك. فلتر مخروطي كبير 8 بساط. أجل، أي شيء. هناك مساحة كافية. حسنا، ماذا عن وضع مضخة التجميع هناك؟ ألا نريد وضعها في مكان ما؟ ستكون المضخة هنا. حسنا، ستكون هناك. أجل، وهذه مساحة كافية. رائع، يا إلهي، أنا متحمس جدا. لم أكن متحمسا لقيادة هذه الآلة حتى رأيت هذا الجهاز بأكمله هنا. الآن أنا متحمس للغاية. سأضطر إلى إعطائكم شرحا مبسطا عن كيفية تجميع كل هذه الأشياء. أجل، سيتعين. عليكم كتابة تعليمات لذلك. هناك بالتأكيد خدعة لإدخال كل شيء وإخراجه من هنا، خاصة هذا الأنبوب. أجل، إنه مثبت بالفعل. لقد صنعت دعامة صغيرة له. أجل، أمنعها من إصدار صوت خشخشة. أجل، حسنا، هذا شيء آخر. هل ستختبرها للتأكد من عدم وجود صوت خشخشة قبل التسليم النهائي؟ حسنا، دعها تعمل لثانية. سأبذل قصارى جهدي. وانظر،
كما تعلم أي شيء يمكنك فعله يمكن دائما معالجة أي صوت خشخشة لاحقا. أعتقد حسنا. أجل. بما أن لدي الكثير من مواد وصلات 12 بوصة يمكنني قص حلقتين. حسنا. ثم سأمررها فوقها. حسنا. ربما لوضع بعض العازل. أجل. بالضبط، حيث يكون قريبا جدا. هل تفهم ما أعنيه؟ أجل، بالتأكيد. في وقت ما سأقوم بتغليف الجانب الساخن. حسنا. ربما يساعد ذلك، لكنني لن أفعله الآن لأنني سأقوم بتصوير فيديو لاحقا، لأن الناس يقولون أنه عند الانتهاء تحصل على دفعة. بعد التسخين قليلا تحصل على دفعة أسرع من 500 إلى 1000 دورة في الدقيقة. ويحتفظ بالحرارة. نعم بالضبط. الطاقة. كلما زادت الطاقة زادت الطاقة التي تدفعها. أعتقد أن هذا سيكون فيديو مثيرا للاهتمام لمجرد المقارنة. سيكون من الرائع أيضا الانتقال إلى 2 بوصة ومعرفة الفرق. سيكون ذلك مثيرا للاهتمام أيضا. نعم. ما هو الآن؟ 2 2 2 نعم. فكرت في الأمر ثم كان لدي بالفعل 2.5. لذا نعم. لا، سنبدأ باء. إذا كان هناك تأخير كبير جدا يمكننا الانتقال إلى 2 بوصة، وأنا أضمن تقريبا أنه سيتحسن. نعم. حسنا. هذا هو بيت القصيد. يعني علينا أن نتذكر أن هذا التعديل هو أول تعديل معزز أقوم به على الإطلاق، لذا لا يزال أمامي الكثير لأتعلمه، وأنا متحمس جدا له. الأمر لا يتعلق بالنجاح من المحاولة الأولى، بل بالتعلم والتطبيق. حسنا. لقد رأيتم مراحل تطوري. أنا الآن في الإصدار 4.5. هيا بنا نريهم سيارتك. هذه هي بداياتها. هكذا بدأ. نعم. هذه هي المرة الأولى التي قلت فيها لنفسي: أعتقد أنني أستطيع بناء طقم تربو. يا إلهي. حسنا. أخبرهم عنه. إنه مصمم خصيصا. يمكنك شراء هذا الطقم. تواصل معي على إنستغرام. كالب. أنشر الرابط. سأضعه لك. لا أعرف إن كان بإمكاني فعل ذلك، لكن يمكنني وضعه في خانة الوصف. على أي حال سيكون موجودا. لدي رسومات ديناصورات تقارنها بمجموعة اللحم الطائر. البكرة منخفضة الجودة. هذا أفضل بكثير. أجل. إنه أفضل بكثير. يمكنني في الواقع إرسال صورة لرسمة الديناصورات إليك. يجب عليك ذلك. أجل، سأضعها. حسنا. ديري. لدينا قوائمنا الآن. لديك قائمتك ولدي قائمتي لما سنفعله لاحقا. شكرا لك على مراجعة كل شيء معي، وسنعود عندما يكون لدينا المزيد. نأمل أن يكون الفيديو جاهزا في المرة القادمة. أجل. سيكون ذلك رائعا، بالإضافة إلى فيديوهات البناء. لكن أجل، هناك بعض الفيديوهات الأخرى للمشاهدين الآخرين. لكن كما تعلم بعد الانتهاء من مرحلة التصنيع سينتقل إلى مطعم ديني، وسنراجعه مرة أخرى لننهي جميع التفاصيل الصغيرة. الأجزاء الأخيرة مثل الأنابيب والوصلات، ويجب أن يخضع لاختبارات الانبعاثات في مرحلة ما، وهو ما قد يتولاه ديريك نيابة عني، وهذا سيكون رائعا. سنرى كيف ستسير الأمور لأن لدينا بعض الوقت المتبقي. على أي حال أنا متحمس جدا. رائع.